مدللة أبيها، صدفة جعلتها آخر ملكات مصر وأم آخر ملوكها. أحبها الملك فاروق من النظرة الأولى وهي تشتري خاتم خطوبتها على رجل آخر. تخلت عن خطيبها من أجله وتخلت عنه حين فقد عرشه. زوجة أحد أشهر ملوك مصر وحماتها نازلي أكثر نساء القصور الملكية المصرية جدلا عبر التاريخ. الملكة ناريمان من هي؟ ولماذا أغضب شهر عسلها شيوخ الأزهر الشريف؟ وما قصة الرواية الإباحية التي وضعوها فخلها؟ ناريمان مدللة أبيها، فتاة جميلة ولدت في أسرة أرستقراطية مصرية، فوالدها هو وكيل وزارة المواصلات المهندس حسين صدقي بيك صادق. نجل علي بيك صادق أحد أشهر أعيان مصر. أما والدتها فهي أصيلة هانم كامل محمود. ولدت ناريمان في القاهرة في 31 من أكتوبر عام 1933. رزق بها والدها بعد حرمان طويل من الإنجاب، وبعد علاج طبي وصحي طويل خضعت له والدتها التي كانت تحت إشراف ورقابة الأطباء طوال فترة الحمل وحتى إنجاب ناريمان. ولم ينجب الوالدان بعدها أبدا، فكانت الطفلة الوحيدة المدللة، وينطبق عليها القول المولودة وفي فمها ملعقة من ذهب، إذ درست في أرقى المدارس وخالطت بنات أرقى العائلات المصرية وأعراقها حتى كبرت، فكانت كالأميرات في جمالها وتصرفاتها، وتهافت الشبان لخطبتها. لكن لم يكن يخطر ببال أحد أن قدرها خبأ لها أن تكون آخر ملكات مصر وزوجة آخر ملوكها. صدفة خير من 1000 ميعاد. كبرت الفتاة المدللة وأصبحت شابة تلفت الانتباه، ووقع في حبها شاب من أوسم شبان مصر في ذلك الزمن، وهو المحامي الشاب زكي هاشم الحاصل على درجة الدكتوراه، والذي كان نائبا في مجلس الدولة آنذاك. وقد أعجب والدا ناريمان بالشاب الذي تقدم لخطوبة ابنتهما الوحيدة، لكن عمها مصطفى صادق كان يدبر شيئا آخر، والذي كان في تلك الأيام ضابط تعليم في سلاح الطيران برتبة قائد سرب، وكانت له طموحات كبيرة، فحاول التقرب بأي وسيلة من رئيسه اللواء شعراوي. فقرر العم أن يزوج ابن اللواء الضابط في الحرس الملكي من ابنة أخيه ناريمان ليقوي مركزه عند رئيسه قائد الطيران. وبالفعل بدأ بتنفيذ خطته، وكانت الخطوة الأولى إفساد مشروع زواج ناريمان من الدكتور زكي هاشم، ثم السعي لإقناع أخيه وزوجة أخيه بالعريس الجديد، لكنه فشل في كل ذلك، فتوجه لابنة أخيه التي حاول إظهار ميزات الشاب المتقدم من طرفه أمامها والمقارنة بينه وبين عريسها. لكن أصيل هاشم كشفت مخططاته كلها وأحبطتها بالإسراع بإعلان خطوبة ناريمان رسميا على الدكتور زكي هاشم، وبدأ الجميع يستعدون لإجراءات الخطوبة والزفاف. لكن حدث ما لم يكن في الحسبان. القدر جعلها ملكة مصر. عام 1951 وضعها القدر على طريق حياة القصور الملكية، فبعد أن تحدد موعد عقد القران وأرسلت بطاقات الدعوة لحضور الحفل، لم يبقى إلا أن تختار العروس خاتم خطبتها، فتوجهت مع عريسها إلى محل الصائغ أحمد نجيب المعروف بقربه من الملك فاروق، الذي كان آنذاك يبحث عن عروس جديدة بعد أن طلق زوجته. وبينما كان الملك داخل المحل وفي وضع استثنائي، إما أن تكون الصدفة لعبت دورها فيه أو الحظ، أو كما يقول البعض الجواهرجي نفسه هو الذي رتب لقاء الملك بناريمان. المهم، دخلت ناريمان مع عريسها، وكان الملك حاضرا داخل المحل يراقب تحركاتها، وبالفعل نالت إعجابه كثيرا ودخلت قلبه بلا استئذان. كيف لا، وقد كانت فتاة أنيقة وجميلة لم تتجاوز 17 من عمرها، تختار مجوهراتها بعناية وذوق رفيع. لم ينتظر الملك كثيرا، بل عرض عليها الزواج على الفور، وقد أغراها لقب الملكة، فوافقت على الزواج من الملك
رغم خطوبتها ومعارضة والدها الذي أصيب بأزمة قلبية حادة توفي على إثرها. وأكمل الملك وناريمان ترتيبات زواجهما ليكون يوم 6 من مايو عام 1951 أسعد يوم في حياة الملكة الجديدة. تحية العرش. كان زفافا أسطوريا ألبس فيه الملك عروسه تاج العرش الملكي الذي بلغت تكاليفه في تلك الأيام 40,000 جنيه. وارتدت ناريمان ثوبا من الساتان الأبيض مرصعا ب20,000 قطعة ماسية. وتلقى الملك والملكة هدايا عديدة وباهظة الثمن، منها هدية من المليونير أحمد عبود بلغ ثمنها آنذاك 35,000 جنيه، وحزام روماني من الذهب الخالص، وغيرها من الهدايا الباهظة. ثم انطلق العريسان في رحلة شهر العسل الذي استمر ل3 أشهر. بذخ الملك خلاله على عروسه أشد البذخ، إذ اصطحب عروسه إلى تورمينا بجزيرة صقلية وكابري وفينيسيا وسويسرا، ما أثار سخط الأوساط السياسية المصرية من الإسراف الحاصل آنذاك. وقد علق شيخ الأزهر الشيخ عبد المجيد سليم على إسراف فاروق بعبارته الشهيرة: تقتير هنا وإسراف هناك، ليصدر قرار من الملك شخصيا بعزله من منصبه فورا. وقد ظهرت أعراض الحمل على العروس أثناء شهر العسل لتنجب بعدها للملك ولي عهده المنتظر، لكن حياتها بعد ذلك كانت مأساوية جدا بسبب المؤامرات داخل القصر التي وصلت إحداها لدرجة وضع رواية إباحية إلى جانب سرير الملكة أثناء جولة للصحافة داخل القصر كي يتهموها بالانحلال الأخلاقي. وفي تصريح لابنها قال: نعم، كانت حياتها شاقة جدا ولم تستمتع بلقب ملكة، كانت ملكة مصر والسودان وعمرها 18 سنة، فلا يمكن أن نلومها على تقصير. أيضا أثناء اعتلائها عرش مصر تعرضت لمحاولتي اغتيال في حقبة كانت عصيبة ومأساوية جدا بالنسبة لمصر وملكها. أيضا فبعد إنجابها لولي العهد انتهت مهمتها بالنسبة للملك، فبات يعاملها معاملة سيئة جدا بالضرب والإهانات وخيانتها العلنية مع الخدم وضربها أمام الجميع. وبعد نفيه إلى خارج مصر وتخليه عن العرش ازدادت معاملته لها سوءا، ما دفعها لأخذ قرارها المصيري بالانفصال عن الملك الفاقد لعرشه، وهذا ما حصل. الطلاق ليس النهاية. في 6 من تشرين الأول عام 1952 طلبت ناريمان الطلاق من الملك فاروق، وامتدت الإجراءات ل2 قبل أن تحصل عليه، وذلك بعد أن تنازلت نهائيا عن حضانة ابنها. وقد تقدم لخطبتها بعد طلاقها مباشرة من الملك الفنان فريد الأطرش الذي أحبها حبا كبيرا حتى قبل ارتباطها بالملك فاروق، لكن تصريحا له عن زواج مرتقب بينهما لأحد الصحف الأجنبية تسبب باندلاع خلاف كبير بينهما تدخلت فيه والدة ناريمان أيضا، التي حذرت فريد من الاقتراب من ابنتها، ما تسبب في إصابته بذبحة قلبية وانقطاعه عن الفن لفترة قبل أن يعود وينتج فيلم قصة حبي حكى فيه قصة حبه للملكة السابقة، وغنى خلاله أغنية بعنوان نورا، وهو اسم الدلع لناريمان التي تابعت حياتها لتتزوج بعد ذلك الدكتور أدهم النقيب وتنجب ولدها الثاني أكرم، لكنها انفصلت أيضا وارتبطت بزوجها الثالث الدكتور إسماعيل فهمي. في نهاية حياتها عانت ناريمان من مشاكل صحية بدأت في مارس عام 1967 حيث أصيبت بغيبوبة بسبب تناولها جرعة زائدة من الحبوب المنومة لتخضع لعملية جراحية في الرأس بعد ذلك، ثم توفيت في المستشفى عن عمر ناهز 72 عاما إثر مضاعفات حدثت لها بعد العملية، لتموت بذلك آخر ملكة مصرية. فما رأيك بحكاية ناريمان؟ وهل كانت ظالمة أم مظلومة؟